هيك هيك. ما فيني يكون الا على الشوارب. على الشوارب شو بكون بالحكي. أكلة طيبة خفيفة على المعدة راقية والنكهات فيها على الشوارب. عندي هون نص كيلو لحمة مأخوذة من كتف العجل. وأخذت هالمنطقة، نقيت هالمنطقة بصراحة كتف العجل لأنه الشرحات مناسبة كتير للشرحات المطفاية بالحمض والثوم، أو الشرحات المطفاية بالكريمة. نعطن طبعا هدول عالدق راح يصير حجمهم كبير، بدنا نقسمهم هيك بهالشكل هذا بالنص. شايفين كيف؟ عندي ورقتين زبدة لأنه بدنا ندقهم مشان يطروا أكتر. فيكن تستخدموا أكياس خبز، فيكن تستخدموا سترينج أو غلاف البلاستيك اللي بدكن إياه يا غوالي. عرفتوا كيف؟ بنصفهم كلياتهم بهالشكل، بنغطيهم بطبقة تانية وبدنا ندقهم. أي شي متوفر عندكم دقوا فيه. أنا ما عندي مطرقة للدق فبدي هي. عرفتوا كيف؟ بندقهم بهالطريقة هي. بعد ما دقيناهم، طبعا هن لازم يندقوا اكتر بس انا وقفت مشان الجيران. بعد ما دقيناهم بحط عليهم ملح، فلفل اسود عفوا، بس فلفل اسود. عرفتوا كيف؟ بهالشكل هاد. على الطرف الثاني كمان فلفل اسود. بس هيك بغلفهم بهالشكل وهالطوية هي بهيك شكل. شايفين كيف؟ وعلى البراد من ساعة ونص لساعتين تقريبا. بهارات هاي الأكلة كتير ركزوا معي شوي. بهارات هاي الأكلة كتير بسيطة وكتير سهلة وما بتاخذ مني مواد كتير. بلحمة نظيفة مثل هاي ما راح تاخذ مواد كتير أبدا. بدي 4 حبات توم. هاي 1 2 3 رابع. حبات ليمون بهالقياس هذا. حنعليهم شوية فلفل أسود. اللي له بهي الأكلة أنتم بتحبوا تبع الكريم اللي مطفاية بالكريم ولا مطفاية بالحمض والثوم. وشوية كزبرة يابسة مطحونة. العنصر الأساسي يا غوالي زيت زيتون. آخر شي بحطه للصوص يا غوالي هو شوية زعتر بري. بيطلع بالبراد. شفت كم حبة فطر، يعني أحسن ما يتبلوا بالمستقبل وبكبهم وبفرمهم معه. بعد ساعتين طلعناهم من البراد وهلا على المقلاية. المقلاية لازم تكون سخنة منيح يا غوالي. عرفتوا يعني؟ بدي نزلها هيك وتطلع عندي تش. شايفين هيك شي يعني. وبقليهم على مهلي لانه انا ما رفعتهم كثير، فبقليهم على مهلي. لو انه مرفعن كثير بس هيك بعطيهم وش على الجنبين وبشيلهم. عرفتوا كيف؟ شايفين هذا اللون ما احلى ما شاء الله. بننزل خواتم جنبهم. شايفين اللون كيف صار ما شاء الله. هيك بدي اللون انا. هذا اللون هو المطلوب. بس صاروا بهاللون هذا بننزل عليهم الفطرات ونخلي الفطرات ياخذوا كمان لون شوي صغير. وهلا على هالالوان الحلوة هي بننزل الصوص اللي عنا ونخليها تنطبخ مع بعضها 5 دقايق 10 دقايق ونشيلهم عن النار. وهلا بندوق يا غوالي. هيك هيك. ما فيني يكون الا على الشوارب. على الشوارب شو بكون بالحكي.